فيديو خفيف ظريف من بيم، غنشارك معكم المنتوجات اللي شريت وجربت. بقاو معايا حتى الاخر، الى عجبكم ما تنساوش تخليو لي like وكذلك تدعموني بالاشتراك ديالكم. غادي نبدا بهاد la trousse، كيجي بهذا الشكل، كتجي فيه السلسلة وكيجيو فيه الزواقات في الجناب. بالنسبة للشكل ديالو الدخلاني هو هذا، وهذا ممكن تستعملوه، ممكن حتى تستعملوه الوليدات الصغار ديال المستلزمات المنزلية. الثمن ديالو هو 13 درهم 260 ريال. كما كتشوفوا معايا الثمن ديالو مناسب مقارنة مع الحجم والشكل ديالو. الشكل ديالو كيبقى زوين surtout بهاد الزواقات هادو، والثمن ديالو كما قلت لكم راه مناسب 13 درهم. غنشارك معكم دابا الزبدة ديال الفول السوداني. كما كتشوفوا معايا كتجي من هاد la marque يانكي. هذه البنات كدير 32 درهم 640 ريال في بيم. هنا خليت لكم المكونات ديالها كما كتشوفوا معايا. هذه ديال الدهن، بالنسبة للقوام ديالها كيجي بحال الشكل ديال الزبدة، غير هو كيجي في هذا اللون هذا لانه المكونات ديالو فيهم كاوكاو كما كتعرفوا الفول السوداني. وبالنسبة للبنات لهاد الكريم ديال اليدين حتى هو غادي نشاركو معكم اللي جايبينه من كالوس. ما عرفتش صراحة واش كاين هاد الكريم مرطب في كاع المتاجر ديال بيم ولا لا. بالنسبة للثمن ديالو هذا دايرين له 14.90 في بيم، يعني تقريبا ديك 15 درهم. هذا فيه مكونات اللي زوينة، فيه فيتامين E، فيه زيت ديال الارغان، فيه زيت ديال اللوز الحلو، وكمعلومه راه خالي من البارابين ومن l'alcool كما كتشوفوا معايا، وحتى vegan يعني نباتي. هنا مخلي لينا الطريقة ديال الاستعمال، مخلي لنا les ingrédients ولا المكونات، وايضا فيه حتى واحد الحماية ديال SPF ولا الاشعة ديال الشمس plus 15 زائد 15 كما كتشوفوا معايا. هذا هو الشكل ديالو. هذا راه منتوج محلي البنات كمعلومه، يعني السيدات اللي بغيو هكا يعوضوا المنتوجات الاخرين بهذا المنتوج اللي محلي، هذا راه منتوج محلي، راه المعلومة déjà كاينه مكتوبة في l'emballage ديالو. وغنشارك معكم كذلك واحد المنتوج اللي صراحة عجبني بزاف والاستعمال ديالو متعدد، هو هاد la boîte de conservation ولا العلبة ديال التحفيظ ديال الباكير اللي كيجيو فيها 4 ديال les compartiments. كما كتشوفوا معايا كتجي بهاد ال couleur هذا، ال couleur ديالها زوين وحتى ال capacité ديالها كتهز بزاف. هنا استعملت فيها بزاف ديال الاشياء، درت فيها القليه، درت فيها الروز، ودرت فيها حتى شنو سميتو، درت فيها حتى الفول، وايضا حتى الشوفان. كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديالها. هذه كتجي من باكير البنات، وكيجيو فيها حتى العلب اللي متعددة الحجم، يعني الوسطاني كيجي فيها الحجم الصغير، يعني نتوما والذوق ديالكم والاستعمالات ايضا اللي تبغيو تستعملوها فيهم. وخديت كذلك هاد المملحات هادو كيجيو على شكل ديال الاعواد كما كتشوفوا معايا، كيجيو من هاد la marque هادي، وهذا هو l'emballage ديالهم. السيدات اللي كيبغيو يشريو مملحات لوليداتهم كيبقاو بهذا الشكل هذا. وغنشارك معكم دابا واحد البسكويت حتى هو خديته من بيم، كيجي من كريت و على شكل ديال كراكس. كيجيو فيها البنات في l'emballage ديالو الداخلي علب ديال الكراكس. غادي نخلي لكم صوره ديالهم في الفيديو، الا كانوا هكا شي سيدات هما مجربين وتا هما يقولوا لنا في التعاليق كي جاهم هاد الكراكس هذا ولا هاد البسكويت. هذا كل ما يخص الفيديو ديال اليوم البنات. كما شفتوا كانوا منتوجات اللي متعددة. كنتمنى الى عجبوكم هاد المنتجات هادو تخليو لي تحت التعاليق واش تبغيوني نشارك معكم منتجات اخرين اللي شريت من بيم باش هكا نستافدوا كاملين. والا كانت شي سيده حتى هي شرات نفس المنتجات ولا اي منتج تخلي لنا حتى هي التجربة ديالها والاستعمالات ديال هاد المنتجات هادو. وكنبغي ناخذ هذه الفرصة باش نشكركم على المتابعة ديالكم، ونشكركم على les likes اللي كتخليو ليا وعلى les commentaires. وما ننساش نقول لكم تنساوش تلايكيو هذا الفيديو الى عجبكم، وتخليو لي كذلك الاشتراك ديالكم، ونتلاقاو في فيديوهات جايين ان شاء الله. مع السلامة.